اش غادي نقول لك، انا المشاركة ديالي في هذا المهرجان كان غادي يدار شحال هذه، وكان تعطى واقيلا في الشهر 9، شهر 10 واقيلا، وفي الاخر ت annula عاوتاني الشهر 12. وانا بعدا ما كنتش هنا، كنت في برا، يلاه عاد دخلت على هذا المهرجان. هما راه عندي خدمة تما، ولكن فاش كتادي مع وزارة الثقافة شي حاجة خصك تبقى فيها، بقاش حتى هما ما كيفوتونا ما والو. وهذا المهرجان انا جيت سعيد بهذه الاستضافة ديال المهرجان وعجبني الحال. ومدينة مكناس مدينة كبيرة وجهه مع جهة فاس. اش غادي نقول لك، المهرجان ديال الوليلي راه معروف على الصعيد الدولي، وهذا المهرجان الدولي كله، والحمد لله جينا باش نشاركوا في هذا المهرجان هذا ان شاء الله. السي عبد العزيز، نعرفوا عندك جمهور، قاعدة جماهيرية كبيرة ما شاء الله، شنو غادي تقدم للجمهور المكناسي اليوم هنا بالمهرجان؟ ان شاء الله الجمهور المكناسي المنصة هي اللي غتحكم، حيت غنطلع المنصة اللي جابها الراس راه غادي نقولها ان شاء الله. الكلمة الاخيرة اللي توجهها الجمهور المكناسي والامازيغي بصفة عامة. انا تنشكر الجمهور المكناسي والجمهور الامازيغي والمغربي عامة من هذا المنبر هذا، وانا جيت سعيد بهذه الاستضافة ديال هذا المهرجان، والحمد لله تشاوفنا مع وجوه كبيرة ومغاربه ديالنا، والله ينصر سيدنا. تكلمنا على الجديد والجولات اللي عندك المستقبلية. الجديد قريب ان شاء الله غادي يخرج، خرج واحد الجديد الامازيغية اللي هو سميتو ايام رينو سمون، وخرج عاوتاني اغنية شعبية ديال اشداني نشرب من البراد اللي مشحرين البنات. والجديد الاخر غيخرج ان شاء الله امازيغي. وعندي جولة ان شاء الله نهار 11 12 13 14 غنمشي لايطالي، وباش نمشي ان شاء الله غادي عيط لي القنصل ديال اللي مكلف في باري le jour de l'an السنة الامازيغية، باش غنمشي نخدمها ان شاء الله في باري نهار 13 والنهار 14 باش نخدمها في ستراسبورغ ان شاء الله، عاد غادي نجي ان شاء الله للمغرب. شكرا على تبارك الله عليكم وتبارك الله. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.